أهلا بيكم في ملف جديد من ملفات مقاتل. الملف بتاع النهاردة مش عن خيانة عادية، ده عن اغتيال نفسي بطيء بيحصل في بيوت كتير للأسف. بنتكلم عن النرجسي، الشخص اللي بيشوف نفسه الإله الوحيد في العلاقة، وانت مجرد متفرج مهمته يسقف له بس. اوعى تتخيل ان النرجسي بيحبك، النرجسي بيحب حاجتين بس، بيحب الصورة اللي انت بتديها له، وبيحب السيطرة الكاملة على مشاعرك وقراراتك. انت بالنسبة له مش شريك، انت مجرد امداد او وقود بيشغل بيه مركب غروره. لازم اول خطوة انك تشوف العدو ده على حقيقته عشان تعرف تقاتله صح. النرجسي بيبدأ معاك بما يسمى قصف الحب، بيبقى عامل زي الحلم اللي نزل من السماء، اهتمام مبالغ فيه، كلام حلو زي العسل، بيوعدك بكل حاجة نفسك فيها. ليه بيعمل كده؟ عشان يعمي عينك ويوقعك في الشرك بسرعة قبل ما عقلك يشتغل. هو بيخلق وهم إنه توأم الروح عشان لما يبدأ بعد كده في المرحلة التانية من التلاعب تكون انت متعلق بيه لدرجة إنك متصدقش اللي بيحصل. لو لقيت حد بيعمل لك مجهود فوق الطبيعي في البداية وبيحاول يتملكك بسرعة، خلي بالك، ده مش حب، دي عملية صيد احترافية عشان تتحول لضحية تحت السيطرة الكاملة. بعد مرحلة قصف الحب، النرجسي بيبدأ يدخل في مرحلة لخبطة العقل. هو ما بيرتاحش غير لما تبقى دايما حاسس إنك غلطان أو مجنون. لو اتخانقته هتلاقي نفسك بتعتذر وانت مش عارف على ايه بالظبط. لو واجهته بحاجة عملها هيخليك تشك في ذاكرتك ويقولك ده ما حصلش، أو انت حساسة زيادة عن اللزوم. الهدف من التلاعب ده هو تكسير ثقتك في إدراكك للحقيقة عشان تبقى معتمد عليه كمرجع للصح والغلط. دي أخطر مرحلة لازم تفوق منها وتفتكر كويس إن مشاعرك وإدراكك للحقيقة حقيقيين 100%. النرجسي بيخاف من حاجة واحدة بس، إنه يتكشف أو يتحس بالضعف. عشان كده بيحاول دايماً يخليك مشغول بنقاط ضعفك وعيوبك المتخيلة. بيستخدم النقد اللاذع والتقليل من شأن إنجازاتك قدام الناس، وبيحسسك إن كل اللي بتعمله ملوش قيمة. ده اسمه تفريغ القيمة. هدفه يخليك دايماً تحت الخط، ما تقدرش تستغنى عنه أو تشوف إنك تستاهل أحسن منه. انت لازم تكون مقاتل وتفهم ان قيمتك مش كلامه، قيمتك في ايمانك بنفسك. واي حد بيقلل منك ده مش بيشوفك على حقيقتك، ده بيشوفك على قد نقص غروره. من اخطر تكتيكات النرجسي انه بيعمل لك عزل اجتماعي، بيقطع علاقتك باهلك واصحابك اللي بيحبوك بجد وممكن يكشفوا حقيقته. بيخليك دايما مشغولة بالخناقات اللي بيخلقها، او بيقنعك ان اصحابك دول بيغيروا منك او ناس مش كويسة. ده كله عشان يخليك مصدر امداد وحيد ليه، وما تبقاش عندك اي شبكة امان تلجأ لها لو فكرت تهرب. لازم تفهم ان اي شخص بيحاول يعزلك عن العالم عشان يحتويك هو في الحقيقة بيعمل لك سجن انفرادي. مقاتلنا لازم يستعيد التواصل مع شبكة الدعم الحقيقية فوراً وبدون تردد. من أخطر تكتيكات النرجسي إنه بيعرف يلعب دور الضحية البريئة قدام الناس، وبيحكي قصص بطريقة تخليه دايماً المظلوم وإنت الجلاد. ده اسمه تكتيك الشكوى. هدفه إنه يكسب تعاطف اللي حواليكم ويخليك إنت دايماً محط اتهام. بيعمل كده عشان لو فكرت تكشف حقيقته محدش يصدقك، ويقولوا ده شخص طيب وظروفه صعبة، أكيد أنت اللي بتظلميه. لازم تفهم إن صورته الخارجية المزيفة دي هي أقوى سلاح بيستخدمه، وده بيخليك مطالب إنك تتعامل معاه بذكاء مش بالعاطفة عشان ما تخسرش مصداقيتك. النرجسي ما بيرضاش بأي إنجاز بتعمله لنفسك، ده بيشوفه تهديد مباشر لغروره. لو نجحت في شغلك هيحاول يسحب منك الأضواء أو يقلل من قيمة النجاح ده. لو اهتميت بصحتك هيحاول يحبطك أو يقولك كل ده عشان مين. النرجسي ما بيرتاحش غير لما يلاقيك دايما بتحتاج موافقته وإذنه على كل خطوة. لما تلاقيه بيحاول يوقف تقدمك اعرف إنك على الطريق الصح، لأن نجاحك ده معناه إعلان استقلال عن سيطرته، وده بيجننه. انت دلوقتي عرفت عدوك، دلوقتي لازم نحط خطة الصمود الأخير للهروب. أول خطوة هي الانسحاب البارد أو الصخرة الرمادية. يعني إيه؟ يعني تتحول لصخرة رمادية مملة ما فيهاش أي متعة أو وجع أو رد فعل يستاهل مجهود النرجسي. بطل ترد على استفزازه، بطل تتخانق، بطل تبرر، بطل تطلب اعتذار. خلي كلامك معاه مختصر جدا،
رسمي وممل لأقصى درجة. هو بيبحث عن طاقتك ورد فعلك الدرامي. لما يلاقيك طاقة صفر هيبدأ يدور على مصدر إمداد تاني، وهنا هتبدأ مساحة الأمان بتاعتك تزيد. في الوقت اللي بتطبق فيه خطة الصخر الرمادية لازم تبدأ في استعادة القيمة الذاتية. ارجع للأشياء اللي كنت بتحبها قبل ما النرجسي يدخل حياتك ويخليك تنسى نفسك. ارجع لشغلك، لدراستك، لهواياتك. النرجسي عايز يشوفك ضعيف وملكش قيمة، لكن لما يلاقيك بتبني نفسك من جديد وبتستغني عن احتياجك ليه، ده بيضربه في مقتل. انت مش محتاج إذن من حد عشان تكون سعيد أو ناجح. إنجازك ده هو أقوى درع تحمي بيه نفسك، وهو إثبات إنك مش مجرد ضحية، انت مقاتل حقيقي. مفتاح النجاة تاني هو توقف عن التبرير وتوقف عن طلب الفهم. النرجسي ما بيرجعش عن رأيه ولا بيعتذر بصدق، هو ممكن بيعتذر تكتيكي عشان يرجع يسيطر عليك. انت ما تخسرش طاقتك في انك تحاول تفهمه انك صح او تثبت له انك متوجع. دي حرب خسرانة. كل كلمة تبرير بتديله مادة خام جديدة يستخدمها ضدك بعد كده. خلي إجابتك دايما أنا بشوف الموضوع ده بطريقة تانية، أو أنت ليك رأيك وأنا ليا رأيي. ما تديش أي طاقة للمواجهة، خلي قوتك كلها للانسحاب بكرامة. عشان ما تقعش في فخ لخبطة العقل وتشك في ذاكرتك، لازم تعمل حاجة اسمها تسجيل الخسائر. اكتب كل موقف مؤلم، كل إهانة، كل كذبة بتاريخها وتفاصيلها. ليه؟ عشان لما النرجسي يحاول يخليك تشك في ذاكرتك وتقول يا ترى أنا اللي غلطان، ترجع للورقة دي وتفتكر بوضوح الأذى الحقيقي اللي عمله فيك. دي مش عشان تنتقم، دي عشان تحمي عقلك وذاكرتك من التدمير. التسجيل ده هو بوصلة الحقيقة اللي بتوريك إنك في مكان غلط ولازم تهرب منه. الخروج من العلاقة النرجسية لازم يكون خروج نهائي بدون رجعة، وده اسمه قطع التواصل التام، نو كونتاكت. النرجسي دايما بيحاول يرجع عشان يشدك للدايرة تاني بما يسمى التحليق حول الضحية. تلاقيه بيبعت لك رسالة عيد ميلاد سعيد أو أنا تعبان ومحتاجك. اوعى تقع في الفخ ده. كل خطوة رجوع هي إلغاء لكل مجهودك في الصمود. لازم تقطع كل طرق التواصل، بلوك من كل حتة، غير رقمك لو لزم الأمر. الخروج ده صعب ومؤلم، بس الوجع ده وجع شفاء مش وجع كسر. انت ممكن تكون بتفكر أنا محتاج أقعد معاه آخر مرة عشان أفهم وأقفل الموضوع. اوعى تعمل كده. النرجسي ما بيديش إغلاق، هو بيديك فخ جديد. هو مش هيسمعك، هو هيستخدم آخر مقابلة عشان يزرع فيك الشكوك أو يلومك لآخر مرة. إغلاق العلاقة بيجي من قرارك أنت لوحدك مش من كلامه. لما بتقطع التواصل ده هو الإغلاق. ما تضيعش وقتك في انتظار كلمة اعتذار أو كلمة فهم منه، عمرها ما هتيجي بالصدق اللي انت محتاجه. في مرحلة الهروب لازم ترجع تحس بالأمان النفسي والجسدي اللي النرجسي سرقه منك. ده بيتم عن طريق الروتين الثابت والنوم الكافي والأكل الصحي والوجود مع ناس بتفرحك بجد. النرجسي كان مخلي حياتك كلها فوضى وقلق، عشان كده لازم تفرض النظام والهدوء على يومك. الهدوء ده هو اللي هيخلي عقلك يبدأ يهدى ويستوعب إنه خرج من ساحة المعركة، وده هيساعد جسمك يبطل يفرز هرمونات القلق اللي بوظت صحتك. الآن تبدأ مرحلة الانتصار الحقيقي، وهي مرحلة التعافي. انت هتكتشف انك بقيت لوحدك بس سليم. هتلاقي مساحة كبيرة جواك فاضية، وده طبيعي لأن العلاقة النرجسية كانت مالية حياتك بالدراما والصراع. استغل المساحة دي عشان تعمل إعادة برمجة للعقل. بطل تلوم نفسك على اللي فات، انت كنت ضحية لشخص محترف في التلاعب. ابدأ في الطبطبة على نفسك والاعتراف انك كنت في حرب وطلعت منها بطل. انت محتاج فترة نقاهة طويلة عشان روحك اللي استنزفت ترجع تتملي بالطاقة الإيجابية تاني. أهم خطوة في التعافي هي إعادة بناء الثقة في الحكم الشخصي. النرجسي دمر ثقتك في إنك بتعرف تاخد قرارات صح أو إنك بتعرف تختار ناس كويسة. عشان كده ابدأ في قرارات بسيطة وناجحة كل يوم. اختار أكلك صح، اختار فيلم تشوفه، اختار مكان تخرج فيه. كل نجاح صغير في قرار شخصي
هيبني جدار ثقة جديد. ما تخليش حد ياخد قراراتك تاني. انت تستاهل تكون القبطان الوحيد لسفينة حياتك، حتى لو كنت خايف أو متردد في البداية. هنا لازم تفهم الفرق بين الحب والتعلق المرضي. النرجسي بيخلق تعلق مرضي، بيخليك محتاجه زي المخدر، وده ملوش علاقة بالحب. الحب بيحرر، التعلق بيأيد. الحب بيخليك تنمو، التعلق بيخليك تصغر. لازم تسأل نفسك، هل أنا كنت بحب الشخص ده؟ ولا كنت بحاول أكسب موافقة واهتمام عشان أحس إن كفاية؟ الإجابة الصادقة هتوريك إنك كنت متعلق بالاهتمام اللي كان بيمنعه عنك، مش بالشخص نفسه. التحرر الحقيقي بيجي لما بتحب نفسك وبتكتفي بيها، وهيساعدك تعيد بناء حدودك وتكتشف قيمتك اللي اتهزت. طلب المساعدة مش ضعف، ده قمة القوة والإرادة لإنقاذ نفسك ومستقبلك. المقاتل الذكي هو اللي بيعرف إمتى يحارب لوحده وإمتى يستدعي التعزيزات عشان يكسب المعركة النهائية. بعد الخروج عقلك هيفضل يلعب بيك وهيفكر في كل اللي فات. يا ترى لو كنت عملت كذا كان الوضع اتغير؟ هنا لازم توقف اكترار الماضي ده فوراً. كل ما عقلك يرجع يفكر في النرجسي، حول التفكير ده لحاجة إيجابية. افتكر هدف جديد عايز تحققه أو ركز في شغل انت بتعمله دلوقتي. الماضي هو مجرد تجربة علمتك درس صعب. فكرة انك كنت ممكن تعمل حاجة عشان يتغير دي فكرة وهمية، لأن النرجسي ما بيتغيرش. لازم تقبل الحقيقة دي عشان تقدر تتحرر بجد. تاني، أقوى سلاح في مرحلة التعافي هو اللاستجابة. لو ظهر في حياتك تاني، لو بعتلك رسالة، لو حاول يستفزك عن طريق حد مشترك، لازم تكون ردة فعلك صفر. مفيش عتاب، مفيش رد، مفيش حتى غضب. لما ما تديش للنرجسي أي رد فعل، انت كده بتلغي وجوده تماما من حياتك، وده بيوريه إن المخزن بتاعك بقى مقفول. اللاستجابة دي هي اللي بتخليك بطل في عينه، لأنه بيشوف إنه فشل في إنه يسيطر على أقوى سلاح عنده، وهو قلبك ومشاعرك. النهاردة انت مش بس ناجي، انت منتصر. كل يوم بيمر عليك وانت مش بترجع للدايرة دي هو احتفال بانتصار جديد. لازم تكافئ نفسك على شجاعتك دي، على قدرتك على الصمود في وجه التلاعب ده. النرجسي بيحاول يخليك حاسس بالذنب طول الوقت، بس رسالتنا النهاردة: مفيش ذنب عليك، انت بطل، ومفيش حد يقدر يقلل من قيمة الشجاعة اللي وريتها في قرارك بالهروب والبدء من جديد. افرح بالبطل اللي جواك واحتفل بنهاية المعركة دي. ملف المقاتل ده بيتقفل برسالة واحدة: النرجسي مش بيحبك، هو بيستهلكك. قوتك مش في استمرارك في العلاقة دي، قوتك في قرارك الحاسم بالانسحاب والبدء في رحلة الشفاء. لو الرسالة دي لمست قلبك، لو انت دلوقتي بتواجه نرجسي، لازم تدعم مقاتل النهاردة. اعمل لايك للحلقة دي عشان نوصل صوتنا لكل ضحية، وسيب كومنت وقول لنا ايه هي الصخرة الرمادية اللي هتعملها دلوقتي عشان تبدأ في الصمود. ولو لسه ما عملتش سبسكرايب، اشترك دلوقتي عشان ما تفوتش اي خطوة في خطة المقاتل. سلام عليكم.